عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نعملوا لبلابي. نشد الحمص نشللو بالكدا يتنفخ قبل بليلة، ما تشريش حمص منفخ، نفخو انت قبل بليلة ونشللو بالكدا. ومن بعد باش نحط له شوية كربوناتو. نحطو بيكربونات هكا شوية، مش ياسر، هكا نفخه صغرونه. نخليه شوية وقت نتاع درجين هكاكا حتى لين الكربوناتو يطريه يهبيه هكا شوية، يعطي مفعوله في الحمص. ونعاود نشلل بالكدا بالكدا. حطيت الماء نتاعي يسخن وصبيت فيه الحمص باش نخليه ياخو غلوه باهيه. نشوفوا الابيض هذاك اللي قعد شوية من الكربوناتو، دوبا ما يسخن الماء ولا يبدا يغلي يطلع الفوق، هذاك لازمني ما يتنحاش على مرة واحدة، باش نعاودوها العملية مرتين ولا ثلاثة لين يفرغ يولي ما عادش يطلع. اغسر ونقعد كل مرة نعمل هكاكا، هو يطلع وانا نحي باش تصير الحكاية متاع مرتين ثلاثة بركة. وهذوما شوية ورقات رند من شجرة رفيقة أختي، ذكروني بعد باش نعطيها صحفة من لبلابي. باش نرحي مغرفة كمون، أنا ماذا بيا ديما ناخذ كمون كعب ونرحيه ونحطه طول في اللبلابي يجي أفوح. نزيد ناخو راس ثوم كبير ونرحيه ونحطه في اللبلابي. نزيد معاه الملح، تبلو كروية، هريسه عربي بزايد شوية هريسه عربي، ونخليه يكمل يطيب على روحه. نزيدو شوية زيت زيتونه، انا راني نحط فيه الكمية ذيك ولا حتى اكثر يجي بنين، اما راجلي شهق بحذايا يا اخي وقفت. انا صحفتي نحط فيها كانش كبار وطن اكا هوا. فما شكون اللي يزيد ترشي، فما شكون اللي يزيد شوية مالح، فما شكون يحط العظمة، كل حد كيفاش. ونزيدها شوية هريسه عربي على الكمية اللي حطيتها الاولانية، تجي بنينه برشا. تبعوها الطريقة هذه، راهو عندي لبلابي بنين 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 برشا. صحة وبالشفاء. اعملوا اشتراك في القناة باش تجيكم الدبارات الكل. بسلامه.